شاء الله شباب النهارده هناخد حاجه اسمها ماشين ليرنينج، اللي هي الالجوريزمز الخاصه بالماشين ليرنينج. طب امال ايه اللي احنا خدناه قبل كده اللي هو فازي؟ ده برضو احد فروع الماشين ليرنينج، بس في الماشين ليرنينج ذات نفسه في منه جزء رياضي وفي منه جزء خاص بفازي ونيورال والكلام ده. ايه هو ماشين ليرنينج يا شباب؟ ايه هو الماشين ليرنينج؟ الماشين ليرنينج بكل بساطه عباره عن ان انا بدي بيه الكمبيوتر بتاعي او برنامج الكمبيوتر بتاعي مجموعه من الداتا. الداتا دي احنا بنسميها ايه؟ تريننج سيت، تريننج ايه؟ سيتس. شويه داتا كده انا بديها له وبقول للكمبيوتر من الداتا اللي انت خدتها ديت اعمل لي منها معادله ماشي بتمر بالايه؟ بالنقط ديت. ماشي يا شباب؟ المعادله دي يا شباب بيسموها هايبوثيسيس، هايبو ايه؟ ثيسيس. ماشي يا شباب؟ ودي عباره عن سيتا 0 زائد سيتا 1 اكس. طبعا ديت معادله ايه؟ خط ايه؟ خط ايه يا شباب ديت؟ خط مستقيم. اكيد بالسنس كده هدفنا ايه من كل الكلام ده؟ ان هو احنا نجيب ايه؟ قيمه ايه؟ السيتا 0 والسيتا ايه؟ 1، لان دول بيحددوا مكان الخط المستقيم فين بالظبط. ماشي ولا لا؟ يبقى تاني الماشين ليرنينج هو بكل بساطه ادخال مجموعه داتا للكمبيوتر بتاعك بهدف ان هو يجيب معادله تمام؟ تمر بالنقط ديت. طيب سؤال، هو انا ليه اجيب معادله تمر بالنقط ديت؟ ليه؟ ايه الفرق يعني؟ ايه ميزه كده؟ بالظبط عشان اعرف اجيب الداتا اللي هي مش متاحه عندي، حاجه في المستقبل او حاجه في الماضي انا ممكن اعرف اجيبها عن طريق المعادله دي. تمام؟ هو طبعا هنا معادله بسيطه اللي هي معادله خط مستقيم، في بقى مثلا معادله تتبعيه تكعيبيه، معادله لوج او الكلام ده، في معادلات كتير جدا. تمام؟ يبقى بكل بساطه هيبقى عندنا مجموعه نقط كده هندخلها للليرنينج الجوريزم، وديت وظيفتها ان هي هتجيب لنا قيمه ايه؟ السيتا 0 والسيتا 1، ومنها هنعمل معادله اسمها معادله ايه؟ الهايبوثيسيس ديت. تمام؟ فائده المعادله دي بقى ان انا ممكن ادخل لها داتا ثانيه جديده وهي هتطلع لي ايه؟ اوتبوت بناء على المعادله دي. طب تمام. اشهر طريقه للحوار ده ايه؟ الطريقه اسمها اللينير. طبعا بما ان ديت معادله خط مستقيم فانا هستعمل طريقه الايه؟ اللينير ريجريشن. ماشي؟ في طرق طبعا كتيره لللينير ريجريشن، بس اول طريقه عندنا اسمها جريدينت ديسنت الجوريزم. جريدينت ديسنت الجوريزم. ايه ده؟ بيقول لك ايه يا سيدي؟ دلوقتي انت عندك مجموعه نقط اهي اكس 1 واي 1 اكس 2 واي 2 لغايه ايه؟ اكس ام واي ام. دي اسمها تريننج ايه؟ تريننج سيت، او النقط اللي انت ناوي تعمل بيها ليرنينج للكمبيوتر بتاعك بهدف ان انت تجيب ايه؟ السيتا 0 والسيتا 1. انا دلوقتي عايز اجيب السيتا 0 والسيتا 1، اجيبها ازاي؟ والله يا باشمهندس الشركه بتاعتي دي يعني فيها جزء رياضي عالي شويه وهتتبسط منه قوي. تحس كده شيء من الهندسه كده. تمام؟ ادي الاكس وادي الواي وادي النقط بتاعتي اهي. دي شويه نقط موجوده عندك. تمام؟ طبعا كل نقطه ليها حساسيات، يعني اكس 1 وهنا ايه؟ واي 1، دي اكس 2 ودي ايه؟ واي 2 وهكذا. كل نقطه ليها حساسيات خاصه بيها. طبعا الهدف ان انا اجيب ايه؟ خط مستقيم بيمر بالنقط دي، او على الاقل يحاول يمشي وسطها، يبقى متظبط عليها شويه. طبعا الخط ده يا شباب اسمه ايه؟ خط الاتش اوف اكس، ده اللي هو عباره عن سيتا 0 زائد سيتا 1 اكس. تمام؟ ما قلناش حاجه. هذا يا شباب معاه بص يا شباب، انا عايز اظبط الخط ده بحيث يكون احسن مكان ممكن. اعمل ايه؟ ايه الفكره ممكن اعملها؟ عايز اظبط الخط ده بحيث يجيب احسن مكان ممكن. ببساطه شديده احسب الايرور او الخطا ما بين كل نقطه والخط دوت. ايه الايرور ده؟ اللي هي المسافه دي، المسافه دي والمسافه دي والمسافه دي والمسافه دي وهكذا. طيب انا عايز اجيب الايرور ده، اجيبه ازاي؟ اللي هي المسافه من هنا وهنا والنقطه دي. ازاي يا باشمهندس؟ النقطه دي هتبتدي ايه؟ خلي بالك انا بتكلم على الواي طبعا، على المسافه اللي هي الواي. النقطه دي يا باشمهندس حساسيتها تمام؟ واي واحد، معلش
مش هكتب واي واحد، مش هكتب حاجه كده، مش هكتب واي واحد، هخليها اتش اوف اكس واحد. هتشوف ليه؟ سوري اسف، دي هي الخط بتاعي الاول، الخط بتاعي عن الحته ديت ده اتش اوف اكس ايه؟ اتش اوف اكس واحد. تمام؟ ناقص اسف اللي هي ارتفاع النقطه ديت اللي هي ايه؟ واي واحد. تاني انا جبت المسافه ديت، جبت المسافه ديت اللي هي اتش اوف اكس واحد ناقص ايه؟ الواي واحد اللي هي المسافه ديت. تمام؟ طبعا هنا ما يهمكش القيمه تطلع سالبه ولا موجبه، فانا هعمل ايه؟ هربطها بحيث ان انا ايه؟ الغي حوار السالب او الموجب. تمام؟ طيب النقطه اللي بعديها اجيب ازاي المسافه بينها وبين الخط؟ سهله يا باشمهندس. هتقولوا ايه؟ اتش اوف اكس 2 اللي هي الحته ديت ناقص ايه؟ واي 2 وهربحها برضه وهكذا. خلي بالك حاجه، انا هنا بتكلم على انا عايز كل الايرور اللي هو الايرور الكلي. هتعمل ايه؟ هتجمع الايرور ده زائد الايرور ده وهكذا يا باشمهندس لغايه ايه؟ اتش اكس ام اللي هي اخر نقطه بقى ناقص ايه؟ الواي ام تربيع. تمام يا شباب؟ وبما انك يا باشمهندس ربعت هنقول عشان بس نسهل رياضيا هقسم الكلام ده كله على ايه؟ على 2. وطبعا مش صح قوي بس عادي هنمشيها شويه. يبقى تاني ايه المعادله دي؟ ايه المعادله يا شباب؟ بتعبر لي عن ايه بالظبط؟ بتعبر عن الايرور الكلي بين الخط دوت والايه؟ والنقط. طب تمام. تسمحوا لي اسمي المعادله دي هسميها جي. خلي بالك بقى هي هتبقى الجي دي هي هتبقى داله ايه بالظبط؟ ايه المسؤول عن قيمه الداله دي؟ ايه اللي بيتحكم فيها؟ ماشي، ما هي الاتش صح؟ اتش اللي هي جواها ايه؟ سيتا زيرو سيتا ايه؟ بالمعنى الاصح مظبوط صح؟ بالمعنى الاصح اللي بيتحكم في قيمه الجي ده هي، بس خلي بالك الاتش واحد دي كلها ثوابت. اللي يمين الحته دي بصراحه اللي هي ده هي اللي جوه الاتش اللي هو سيتا زيرو زائد السيتا واحد اكس واحد. اللي بيتحكم في الجي ده هي يا شباب قيمه الايه؟ السيتا. كل ما كانت قيمه السيتا دي يا جماعه قيمه ممتازه كل ما قيمه الجي دي مالها هتبقى اقل. تاني مش الجي ده هيعبر عن الايرور ما بين ايه وايه؟ بين الخط والنقط. طيب لو كانت قيمه السيتا دي وحشه مش كويسه عمالها صح الخط بعيد هتلاقي قيمه الجي مالها عالي. طب لو كانت قيمه السيتا صغيره يعني مش صغيره اسف ممتازه هتلاقي قيمه الجي مالها صغيره. ما صح ان الجي هي داله في الايه؟ في السيتا اللي هي سيتا 0 وسيتا 1. تسمحوا لي بقى اخليها بشكل اشيك بقى اقول له 0 في سيتا هتساوي نص السميشن بقى معلش بقى خليها بشكل من اي بتبدا من 1 لغايه النقطه ام اتش اوف اكس اي ناقص الايه؟ الواي اي كل تربيع. ده الشكل الاشيك بقى. سيبك من الغلط ده. ايوه كنا واخدينها على واحد على ايه؟ كنا واخدينها في المحاضرة واحد على سيبك من المحاضرة خالص لسه المحاضرة ماشي. خلاص؟ أي سؤال؟ ماشي يا شباب؟ أنا بقول تاني هنا واحد اللي دي تاني بقول تاني أنت على فكرة يعني في كل مرجع على حاجة أنا شغال مرجع اللي هو 1 على 2 عاوز تطبقها الواحد الام مش مشكلة تفرق قوي يعني. بس انا معيش ديسكشني يعني افضل تخليها 1 على 2. تمام يا شباب؟ يبقى الداله ديت اللي هي الشيء داله في ايه؟ في قيمه السيتا وكل ما كانت قيمه السيتا كويسه كل ما كانت الداله ايه؟ قلت. تمام يا باشمهندس؟ طيب احنا هنا هدفنا ايه بقى؟ هدفنا يا باشمهندس ان احنا نوصل لاحسن قيمه للسيتا نقطه ونوصل لاحسن قيمه للسيتا ايه؟ 1. تمام؟ عشان نقلل ايه؟ قيمه الجي. انا عايز اعرف تاثير السيتا 0 على الجي. يعني ايه تاثير السيتا على الجي؟ يعني ايه تاثير؟ رياضيا دي معناها ايه؟ معناها ان انا بكل بساطه
همسك الجي كده وهفضلها بارشل بالنسبه لايه؟ لسيتا زيرو. ده معناه انا بشوف تاثير سيتا زيرو على الجي، وهجيب كمان تاثير السيتا واحد على الجي. انا عاوز اجيب تاثير ده واجيب تاثير ده. تمام؟ هو هستفيد ايه بالاثنين دول؟ ايه فايده ان اجيب ده واجيب ده؟ عشان اقللهم كده. خلي بالك انا بسمي الاثنين دول، انا بسميهم عامه بسميهم جايدز. عارفين يعني ايه جايدز؟ اللي هم المرشدين، هم اللي هيقول لك انت ماشي صح ولا ماشي غلط، هيقول لك روح يمين ولا روح شمال. هستفيد بيهم في الحوار ده. خلي بالك ان الجايدز اللي هي لو قيمتها لو اي واحد فيهم قيمته قربت للصفر، معناه ايه؟ معناه ايه؟ معناها خلاص ايه؟ خلاص كفايه كده، انت خلاص مهما تعمل خلاص انت خلاص واقف مكانك. تمام ولا لا؟ فانا هستعمل الجايز اللي هو ايه؟ بحيث ان انا اوصل لقيمه سيتا الايه؟ الصح. تمام؟ يبقى تاني عشان اعرف انا ماشي صح ولا لا، او اعرف انا اوصل للقيمه الصح، لازم اجيب تاثير السيتا زيرو على الجي واجيب تاثير السيتا واحد على الجي. طيب ازاي اجيب تاثير الجي السيتا زيرو على الجي؟ او ما صح عاوز اعمل بارشل جي بارشل سيتا زيرو، اعملها ازاي؟ فكره ايه يا باشمهندس؟ فكره ايه تاني كده هيبقى دي خليها معلش بقى تتكون اصلها اللي هتبقى ايه؟ سيتا زيرو زائد سيتا واحد اكس واحد ناقص الواي واحد لكل التربيع زائد سيتا زيرو زائد السيتا واحد اكس 2 ناقص الواي 2 تربيع وهكذا. شباب انا عايز افاضل الكلام ده كله بالنسبه للسيتا زيرو. عايز افاضل الكلام ده بالنسبه للسيتا زيرو، هتلاقيها صعبه قوي، حاجه سهله جدا. كل دي ثوابت. هاخد بس هروح دي وليكن دي هاخد دي افضلها. تفاضل دي بتساوي ايه؟ تفاضل ايه؟ اثنين تفاضل قوس بتفاضل مداخل قوس. انتوا في رابعه؟ تمام؟ عشان تفاضل ديت يبقى تفاضل القوس في تفاضل مداخل القوس. تفاضل القوس ده بيساوي ايه؟ 2 سيتا 0 زائد سيتا 1 اكس 1 ناقص الايه؟ الواي 1. في تفاضل مداخل القوس بس خلي بالك. يعني هنا يا جماعه بفاضل بالنسبه لايه؟ سيتا ايه؟ معنى كده ان اي حاجه ثانيه تعتبر ايه؟ ثابت. طب فاضل دي بالنسبه لسيتا 0 هيطلع معاك ايه؟ ده بواحد وده بايه؟ بصفر وده يعني في الاخر التفاضل اللي داخل القوس هيطلع بايه؟ واحد. انتهت القصه. زائد التفاضل دي بيساوي ايه بقى؟ ها؟ هيبقى اللي جوه القوس بس وخلاص اللي هو سيتا 0 زائد سيتا 1 ايه؟ اكس 2 ناقص الواي 2 وهكذا. طبعا في 2 طبعا هنا وهكذا يا شباب. ما تنساش ان في بره فينا ايه؟ نص. صح ولا لا؟ فينا نص. يبقى النص ده هتشيل مع ايه؟ مع الاثنينات. في الاخر هتقول له كده ان البارسل جي بارسل سيتا هيساوي السمشن من الاي بتبدا من الواحد لغايه الام. بص كده معايا هيبقى سيتا 0 زائد سيتا 1 اكس اوف اي. كل مره ايه بيغير بقى اكس 1 واي 1 اكس 2 واي 2 هيبقى هنا ايه؟ ناقص واي اي. انا خدت دلوقتي يا شباب خدت دي وعملت لكم السمشن بس وخلاص. اي سؤال؟ ها؟ تمام. معلش انا هرجعها لشكلها الشيك شويه. يبقى اقول لي بتبدا من اي واحد من اي سواء لغايه الام اتش اوف ايه؟ اكس اي ناقص ايه؟ الواي اي. يبقى انا كده جبت ايه؟ جبت اول مرشد. ها؟ هجيب تاني مرشد بنفس الطريقه بقى بس عشان هكتبها على طول بقى. بارشل جي بارشل سيتا 1 هيساوي سميشن برضه من اي بتبدا من الواحد لغايه الام اتش اوف اكس اي ناقص الواي اي. بس المره لو انت جيت تعملها هتلاقيها بتروح ايه؟ في اكس اي. ده المرشد الثاني. هستفيد ايه بدول يا شباب؟ هستفيد دول ايه؟ عشان احاول اوصل لايه؟ لاحسن قيمه لايه؟ لسيتا 0 وسيتا
طب انا ازاي اوصل للقيمه دي باستخدامهم؟ قال لك بكل بساطه هنقول له كده ان سيتا 0 الجديده، خلي بالك انت بتقعد تمشي خطوات صح ولا لا؟ بتقعد تمشي صح؟ فكل مره بتجيب سيتا جديده تمام؟ فتقول له كل سيتا جديده بتساوي سيتا قديمه ناقص الفا في بارشل جي والبارشل جي بارشل سيتا 0. والسيتا 0 والسيتا 1 الجديده دي خلي بالك كل خطوه جديده يعني بتساوي السيتا 1 القديمه ناقص الالفا في المرشد بتاعها اللي هو بارشل جي بارشل سيتا 1. ماشي يا شباب؟ اي سؤال؟ انا كده ايه؟ استفدت بيه المرشدين. شباب ايه الالفا دي؟ ايه الالفا دي؟ قال لك الالفا دي بتحدد القفزه بتاعتك. تحدد ايه؟ القفزه بتاعتك، هل انت عاوز تمشي بالراحه ولا عاوز تمشي ايه؟ خطوات كبيره. خلي بالك من حاجه، لو انت مشيت بالراحه ايه اللي هيحصل؟ خطوات البرنامج ماله؟ هياخد فتره ايه؟ كبيره. طب لو انت خدت خطوات كبيره قوي ايه اللي هيحصل؟ ممكن اعرف ده كويس. بالظبط، ممكن ما تعرفش توصل للقيمه بتاعتك. ليه؟ انت عمال ايه؟ بتنط فيها كل شويه. تمام؟ فلازم امشي بايه؟ بليرنينج ريت معقول. انت عامه في الامتحان انا هديك قيمه الالف دي. الالف دي احنا بنسميها الليرنينج ريت. ان شاء الله الترم الثاني لما هتاخد كورس اللي هو كورس الشبكات العصبيه، الالف دي على فكره ليها دور كبير جدا. اي سؤال؟ يبقى بالسنس كده، بالسنس قبل ما تحسب الكلام دوت لازم احسب الاول اللي هي شويه الايه؟ البارشلات ديت. وكل بارشل من دول بتحسبه ازاي؟ عن طريق ايه؟ سمشن من الواحد لغايه كام؟ الام، وهنا برضه سمشن واحد لغايه ايه؟ الام. الكلام ده هيتعمل بايه؟ كبرمجيا اعمله بايه؟ بلوب، بالفور لوب. الفور لوب ده هيبدا بايه؟ من واحد لغايه ام، حيث ان الام ده ايه؟ عدد الايه؟ الداتا اللي انا مديها للكمبيوتر. اي سؤال؟ تمام؟ الكلام ده كله موجود اهو. يبقى هقول له كده اهي اول حاجه هجيبها اللي هي بارشل اللي هي الجي والسيتا ديت، حيث ان دي هي ديت، وهتيجي تفكها وبعدين هتجيب اول مرشد هيطلع معاك بالشكل ده. تمام؟ وهتجيب كمان تاني مرشد وهيطلع معاك بالشكل ايه؟ بالشكل ده. لاحظوا ان اول مرشد مفيش فيه اكس، اما تاني مرشد فيه ايه؟ فيه اكس. اي سؤال؟ تمام؟ هستفيد ايه بالمرشد الاولاني والمرشد الثاني؟ ان انا هحسب منهم كل سيتا جديده احسبها ازاي؟ اي سؤال؟ وخلي بالك ان الالفا دي بتحدد سرعه الوصول لقيمه سيتا 0 وسيتا 1، ودي عامه في الامتحان بتبقى جدا هنا. يبقى بالسنس كده خطوات البرنامج بتاعها هتبقى كالاتي. اول حاجه انا هفرض ان قيمه سيتا 0 وسيتا 1 بيساوي ايه؟ 0. تمام؟ الخطوه اللي بعد كده لازم تجيب الايه؟ المرشد الاول والمرشد الثاني. خلي بالك من حاجه، ان كل مرشد من دول بتحسبه عن طريق فور ايه؟ فور لوب بقى، لان ده في سمشن من اول واحد لغايه الام، حيث الام ده عدد الايه؟ الداتا، والمرشد الثاني برضه ده سمشن برضه بيبدا من الواحد لغايه الام، حيث ان الام عدد الداتا. ماشي؟ عشان كده لو هتلاحظوا الماشين ليرنينج بالذات محتاج كمبيوتر قوي. ليه؟ تخيل لو انت عندك مليون داتا مستحيل انت كبشر تعملها. دي عايز ايه؟ على طول ايه؟ كمبيوتر على طول هو اللي يحسبها لك. تمام؟ بعد ما تحسب المرشدين دول منها هحسب قيمه سيتا الايه؟ الجديده. ثواني كده صفر. تمام؟ فانت بعد ما تحسب الكلام ده هيطلع عندك قيم ايه؟ سيتا جديده. تمام؟ طب السؤال دلوقتي، هل انا وصلت لاحسن قيمه ولا لا؟ تعرف ازاي؟ او ما الاصح انت واقف في البرنامج ده، ما خلي بالك البرنامج ده لازم كل شويه حد الايه؟ شغال بقى لغايه ما يوصل لاحسن قيمه السيتا. بص يا شباب، لو لقيتوا السيتا القديمه بقت هي السيتا الايه؟ الجديده، ده معناه ايه؟ تغيرت الجديد تاني لما تلاقي السيتا القديمه بقت تقريبا هي السيتا الجديده، ده معناه ايه؟ الخطوه الثانيه ان خلاص ايه التغير ما عادش فيه، انت كده محلك ايه؟ واقف خلاص سر. تمام؟ فانت هقول له ايه؟ احسب لي الفرق ما بين السيتا الجديده والسيتا الايه؟ القديمه. والله لو كان الفرق، وطبعا الفرق لا يمكن هيبقى صفر ابدا مهما عملت. انت رتبت البرنامج 50 يوم ولا 100 يوم، لا يمكن هتلاقي الفرق ابدا بيساوي صفر. فانت هتقول له ايه؟
لو كان الفرق اللي هو ما بين الثيتا الجديده والقديمه يعني قيمه معينه انت ما بتحددها، تمام؟ لو كان الفرق اقل من ده هقول له وقف الايه؟ وقف البرنامج. طب لو لسه فرق كبير ما بين القديمه والجديده اعمل ايه؟ هرجع تاني من اول وجديد احسب الايه؟ البارشلات واحسب منها الايه؟ الثيتا هات. اي سؤال؟ تمام؟ تعالى ناخد ايه؟ هناخد اول حاجه هنعملها ان هو احنا هنحسب ايه؟ البارشلات ديت. جايب لك هنا مجموعه داتا اهي. شباب انتوا حرانين ولا ايه نظام؟ حرانين شويه؟ شغل بس مروحه ماشي كده شغل مروحه. ادي شغل مروحه يا جماعه من هناك. معتدل شتاء وايه؟ معتدل شتاء وصيفا ايه يا شباب؟ حر جاب. هدلت في شهر تاني 11 خلاص قبل ما خلصه اهوت ولا بتاع معتدل ولا بطيخ. عندك مجموعه داتا اهيت، تمام؟ مجموعه داتا صفر او واحد والكلام ده كله. لاحظ ان انت بتبدا من صفر 10 تقريبا لغايه 10. كل اكس من دول ليها واي. بيقول لك احسب لي المرشد الاولاني واحسب لي المرشد الثاني. خلي بالك من حاجه، انا هنا مش طالب ان انت توصل لقيم الثيتا النهائيه. لاحظ الحته دي ان انا هنا مش طالب ايه؟ قيم الثيتا. انا هنا بس طالب انت تحسب لي الايه؟ المرشد الاولاني والمرشد الثاني، ومديك قيم ثيتا محدده دلوقتي. قيم ثيتا حاليا دلوقتي 1.07 والثانيه 7.15%. تمام؟ وبويه هنا قايل لك ان قيمه الاتش اوف اكس بيساوي ايه؟ ثيتا 0 زائد ثيتا 1 اكس. اول حاجه طبعا هديله ايه؟ الداتا اللي هي الاكس. هي بتاع الاكس كانت تبدا من كام وبتنتهي عند كام؟ من 0 ل 10. فانا هقول معلش كده الاكس بتبدا من الصفر لغايه كام؟ 10 وبتزيد بمعدل 1 عشان بدل ما اقدر تكتب 0 1 2 4 هو ايه؟ هعملها اوتوماتيك. وهتديله قيم الايه؟ قيم الواي. خلي بالك هنا كان مخزن الاكس 11 مخزن. المخزن فيه عيب خطير جدا. لو هو لقى ان عدد مخازن اكس لا تساوي عدد مخازن واي هيديك ايرور على طول. فانت المفروض وانت بتكتب البرنامج تبقى انت واخد بالك في كام مخزن للواي. ماشي يا شباب؟ طيب انا دلوقتي عايز اعرف عدد الداتا. عايز اعرف عدد الداتا. طيب هو انا هقعد اعد الداتا ديت؟ لا يا عم كبر دماغك. في هنا على طول امر اسمه ايه؟ هتقول له كده احسب لي عدد الداتا اللي هي موجوده في ايه؟ في اكس اوف داتا وخزنها فين؟ طب انا ليه هستفيد بالام ده؟ هستفيد بيه في ايه؟ عشان السميشن، لان السميشن بيبدا من كام؟ من 1 لام. وهديله قيم ثيتا 0 وثيتا 1 اللي انا مديلك جيفن. وخلي بالك بقى بص يا شباب، خلي بالك بتلاقي سميشن السميشن دوت لازم افتح مخزن ابتدائي، صح ولا لا؟ مخزن بس ده جمع تكراري، فلازم يكون في مخزن ابتدائي هنا ومخزن ابتدائي هنا بحيث ان انا ايه؟ اقعد اجمع عليهم. فهقول له كده الصم 0 بيساوي 0 والصم 1 بيساوي 0. باشمهندس هو ايه الصم 0 والصم 1 ده؟ ما هو 1 عشان ايه؟ عشان ده والثاني عشان ايه؟ عشان ده. وتقول له كده فور الاي بتبدا من ايه؟ كل سميشن بتبدا من ايه يا جماعه؟ من 1 لغايه الايه؟ الام. خلي بالك الماتلاب مفيش 2 نقطتين فوق بعض كده. وطبعا هنا ان في الاخر كده ان. كل سميشن من دول ايه اللي هو مشترك فيهم؟ ايه يا شباب؟ ايه اللي هو مشترك في كل سميشن؟ الاتش اوف اكس صح ولا لا؟ بقول له كده اتش انا هخليه اتش اوف تي اتش كده وخلاص. تمام؟ بتساوي ايه؟ بتساوي اتش اوف اكس بتساوي يا شباب؟ بتساوي سيتا 0 زائد سيتا 1 اكس. يبقى اقول بتساوي سيتا 0 زائد سيتا 1 بس مضروب ايه؟ في الاكس اوف اي. بفتكر كده انا قلت من شويه ان الاتش اوف اكس بتساوي سيتا 0 زائد سيتا 1 اكس اوف اي. تمام؟ اجيب ازاي اكس اوف اي؟ ثواني كده. هي الاكس اوف اي يا جماعه موجوده فين؟ موجوده فين دي؟
في الاكس داتا، صح ولا لا؟ فانا هقول له كده الاكس اوف اي دي يا معلم هتبقى عباره عن اكس داتا وفي ايه؟ وفي اي دي اللي هي ايه؟ اكس اوف اي. تمام؟ وبعدين هاخد الاتش اوف سيتا ديت واحسب منها السم زيرو. خلي بالك ده جمع تكراري معناه ايه؟ معناها يا باشمهندس ان انا هجمع على السم زيرو ايه؟ القديمه زائد. تعالى بقى كده نشوف كده. انا عاوز احسب الترم ده هيساوي ايه؟ اتش اوف سيتا اللي هي الحسبه ديت، تمام؟ زائد سوري ناقص الواي في اي. اكيد ازاي الواي في اي ديت؟ اللي هي واي داتا اوف ايه؟ واي داتا اوف اي. نقفل دي كده وخلاص. تمام؟ وفي نفس اللوب بدل ما تعمل لوب تاني عشان تحسب اللي هي الصم واحد، احسب برضه ايه؟ الصم واحد في نفس اللوب. استغل نفس اللوب دوت. هتقول له ده بيساوي برضه صم واحد زائد ثواني كده. ادي الصم واحد اهو. ايه ده؟ اتش بتاعتي اللي هي اتش اوف سيتا، تمام؟ ناقص دي واي داتا اوف ايه؟ اي مضروبه في ايه؟ ايه دي يا شباب؟ اكس داتا اوف ايه؟ اوف اي. بس اي سؤال؟ الكلام ده يا جماعه اتعمل كم مره؟ عدد ام من ايه؟ من المرات اللي هي بعدد الداتا بتاعتي. تمام؟ بعد ما يخلص الكلام ده ايه اللي هيكون داخل الصم زيرو والصم واحد؟ ايه اللي بعد ما يخلص اللوب ده يا شباب؟ ايه اللي هيكون موجود جواه؟ البارشلات بتاعتي بقى اللي هي ايه؟ اللي هي بارشل جي بارشل سيتا زيرو وبارشل جي بارشل سيتا ايه؟ واحد. خلي بالك ان دي عباره عن خطوه واحده بس. فاهمين قصدي ولا لا؟ انا حتى انا على فكره ما عملتش برنامج الرئيسي بتاعي اللي هو برنامج كله اللي هو انت بتحسب قيمه السيتا في الاخر. ده بس انا بحسب بس ايه؟ البارشلات بتاعتي. اي سؤال؟ تمام؟ ادي البرنامج بتاعي اهو. ادي البرنامج بتاعي اهو. تمام؟ وفي الاخر كده عملت كشيء من الشياكه والقلاطه. كتبت كده اعرض لي ديس معناها اعرض رساله كده ان بارشل جي اوف سيتا زيرو از، وهكتب له قيمه السم زيرو، وبارشل جي اوف زيتا واحد از وده السم واحد. هيجيب لك كده على الكوماند ويندو قيمه السم زيرو ودي اللي هي ايه؟ اول بارشل، والسم واحد ودي اللي هي تاني بارشل. اي سؤال؟ تمام؟ ثواني. ده ايه؟ خطوه واحده، ستيب واحده. بس هو هنا في السؤال ما كانش طالب. ايه؟ ما كانش طالب اصلا. انا اساسا في السؤال اساسا في البرنامج اللي فات ده يا شباب اساسا ما طلبتش قيمه السيتا. ما طلبتهاش. تمام؟ تاني كده سريعا بقى. انا هعمل بقى كل البرنامج. هعمل البرنامج ايه؟ كله. سريعا كده اول حاجه هفرض ايه؟ قيم ابتدائيه للسيتا اللي هي كام يا شباب؟ بصفار. تمام؟ وبعد كده هحسب ايه؟ البارشلات. وبعد كده هتعمل ايه؟ هتحدث قيم الايه؟ السيتا بناء على البارشلات دي. تمام؟ طب وبعد ما تحدثها وطلع عندك قيم جديده، اعرف ازاي ان هو انا وصلت لاحسن قيم او خلاص كده كفايه؟ هتحسب الفرق بين ايه وايه بالظبط؟ بين السيتا الجديده والسيتا الايه؟ القديمه. تمام؟ والله لو كان الفرق دوت ثواني بس كده يا باشمهندس، هو فرق موجب ولا هو فرق سالب؟ يعني لو طلع عندي فرق سالب هيفرق؟ لو فرق موجب هيفرق؟ خلي بالك الفرق ده ما يهمنيش سواء كان موجب او سالب، هو فرق وخلاص. تمام؟ هو عارف هل ممكن واحده تسبق الثانيه؟ ايه؟ ما انا عامه باخد اي واحده فيهم وخلاص وامشي عليها يعني. ممكن يكون الثاني فارق. مش مشكله. عادي هنعمل ايه يعني؟ عادي. احنا بناخد الجوريزم يعني. تمام؟ الشباب قاعدين في الاخر دول النظام. تحيا مصر. ماشي؟ خلاص؟ المهم يا شباب لو كان الفرق دوت اقل من فرق معين، انا في الامتحان بديهولك. تمام؟ انت ايه؟ هتقف في البرنامج بتاعك.
طب لو كان الفرق ده لسه كبير هتعمل ايه؟ هتبدا تاني بالقيم الثيتا الايه؟ اللي هي كانت عندك هنا ديت. يعني الثيتا اللي هي يا شباب هتبقى ايه بقى؟ هتبقى الثيتا اولد في الخطوه اللي بعديها. ماشي ولا لا؟ تمام. تعالى بقى ناخد برنامج كده محترم كده للناس. انا هنا بقى في البرنامج ده طالب منك صراحه تجيب لي معادله ايه؟ معادله ايه يا شباب؟ الاتش اوف اكس اللي هي جواه ايه؟ الثيتا 0 والثيتا 1. تمام. ومديك مجموعه داتا. بيقول لك هنا ايه؟ اول مطلوب هنا باستخدام الفيتنج تولز. في على فكره في الماتلاب حاجه اسمها الفيتنج تولز. ايه ديت؟ دي عباره عن تول بوكس كده. انا هديكم السلايدز بتاعتها انتوا مع ديت في البيت كده يعني مع نفسكم. ديت تول بوكس داخل الماتلاب بتجيب لك على طول معادله خط مستقيم بتمر بالايه؟ بالنقط. باستخدام الفيتنج تولز هات لي معادله بتمر بالنقط ديت. وباستخدام اللينير ريجريشن اللي احنا خدناه من شويه ده هات لي معادله برضه تمر بالنقط ديت. تاني انا دلوقتي عندي كام معادله؟ معادلتين. معادله جايه من الفيتنج تول ومعادله جايه من الالجوريزم بتاعك. تمام؟ اكيد هطلب منك ايه؟ تقارن ما بين الاثنين. تمام؟ يبقى ده اول مطلوب باستخدام الفيتنج تول هات لي معادله بتمر بالنقط ديت وباستخدام اللي هو الجريدينت ديسنت الجوريزم هات لي معادله بتمر برضه بالنقط دي. وبعدين في الاخر بيقول لك ايه كمان؟ ارسم لي التو ايكويشن مع بعض. انهي تو ايكويشن؟ اللي جايه من المطلوب الاول واللي جايه من المطلوب الايه؟ الثاني. وطبعا هنا جايب لك شويه هنا اسيومات كده حلوه كده. ان اول اسيومنج ان القيمه الابتدائيه بثيتا 0 وثيتا 1 بايه؟ بصفار. والالفا ايه الالفا دي؟ الليرنينج ريت يا معلم. الليرنينج ريت 10 اس كام؟ والسالب 6. وقال لك الريكوايرد مينيمم ديفرنس اوف ثيتا 0 از كذا. هو ايه ده يا باشمهندس؟ خلي بالك من حاجه، ما هو البرنامج ده يبدا ماشي للابد. ما انت لازم توقفه عند حد معين. فده هستعمل ده في ايه؟ بحيث ان دوت هيوقف لي البرنامج بتاعي، هيوقف لي الايه؟ البرنامج بتاعي. تمام؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اول مطلوب سهل قوي ان انت سيادتك هتعمل ايه؟ هتدخل له الداتا بتاعتك اللي هي الاكس داتا والايه؟ واي داتا، وهترسمها على الماتلاب على طول بامر بلوت. عارفين امر بلوت طبعا. بس لاحظ هنا عشان دي داتا فانا هعملها بنظام نقط. لاحظ الحته ديت ان انا هنا عملت هنا ايه؟ شايفين النجمه دي؟ النجمه دي معناها ايه؟ ان انا مش هرسمها خط مستقيم، ده هرسمها ايه؟ نقط. تمام؟ طبعا وتديها شويه ليبلات حلوه كده على ايه؟ على حته جريد. هتطلع منظرها بالشكل ده. دي الداتا بتاعتك. لاحظ ان الشكل عامل ازاي؟ موزعه كده الداتا ده. انا عايز امشي فيها طبعا معادله خط ايه؟ مستقيم. طبعا ديت مجموعه داتا انا هديها الكمبيوتر بتاعي وهو هيمشي لي معادله خط مستقيم. نيجي الاول مطلوب ان انا عايز استخدم الفيتنج تول. في الماتلاب حاجه اسمها فيتنج تول، ودي تشوف احاول تجيبها ديت. هقول له كده اعمل لي معادله خط مستقيم، اختار عليها كده، وهقول له كمان هات لي المعادله بتاعتها. تمام؟ لو انت جيت علمت على ده وعلمت على ده هيجيب لك معادله اهيت اللي هي واي بيساوي 7.2 اكس زائد 2، وهيجيب لك كمان خط مستقيم هيمر بالايه؟ بكل النقط ديت. تمام؟ تمام. ايه؟ مرفوع من تحت؟ مكسور يعني ايه؟ دي الثانية كده. مفيش حاجه. لا مش ثانيه، هو مظبوط تمام على فكره، بس ينجي الشاشه بس كده مش كده. خلاص؟ شو بيعملوا النقطة على الرسمة القديمة عادي ولا ايه؟ بيعملوا النقطة على الرسمة القديمة؟ على الرسمه القديمه. اساسا انت عشان تجيب التول بوكس ديت انت بعد ما ترسم النقط ديت بتيجي على التولز هنا، بتتك على قائمه التولز هتلاقي حاجه اسمها فيتنج تولز. هو اساسا بيبقى بتاع الرسم ده على طول. وهديكم ازاي تعملوها بعدين. طب هو مين ادق؟ ايه؟ فيتنج ولا الجوريزم ادق؟ هي دوت شغال على طريقه وده شغال بطريقه، بس الصح ما تعرفش. تمام؟ تمام؟ ديت يبقى اول معادله دي جايه منين؟ جايه منين؟ من الفيتنج تول اللي هي داخل الماتلاب. طيب انا عايز بقى استخدم الالجوريزم بتاعي اللي هو اسمه ايه؟ جريدينت ديسنت الجوريزم. صلاتوا على النبي كده بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه ادخل ايه؟ هديله اكس داتا وواي داتا. وهديله قيمه الايه؟ ايه اللي عايز اديها يا معلم؟ الليرنينج ريت. وايه المينيمم ديفرنس ده؟
اللي هي الدلتا سيتا اللي انا عايز اوصل لها، اللي هي الفرق بين القديمه والجديده، او اقل فرق انا عايز اوصل له. تمام؟ وهديله كام ايه؟ القيم الابتدائيه لايه؟ لسيتا 0 وسيتا 1 اللي هي كانت اول حته كانت فوق خالص. وبص كده معايا بقى. هو ايه ده؟ انتوا طبعا مايكرو طبعا عارفين يعني ايه هو الواحد ديت. هي كلمه هو الواحد دي معناها ايه؟ انفاينايت لوب، معناها اللوب ده هنا اهي. مش مهندس، هو انا ازاي اخرج من اللوب ده؟ الشرط بتاعي اللي هو كان ايه؟ المينيمم ديفرنس، ان لو كان الفرق بتاعي اقل من المينيمم ديفرنس اطلع بره اللوب دوت، اكيد بامر بريك. ماشي؟ يبقى اكيد داخل اللوب ده هعمل ايه؟ الخطوه ديت والخطوه دي والخطوه ديت والخطوه ايه؟ دي. ماشي ولا لا؟ يبقى داخل اللوب ده هيبقى جواه كام خطوه؟ 4. ما هو ده اللوب بتاعي اللي هو في الرسمه. ماشي بقى؟ يبقى اللوب ده هعمل جواه كام خطوه؟ 4. اول خطوه اللي هي الخطوه الاولى دهيت، حد فاكر كان هي جواه ايه؟ الخطوه هنا يا جماعه في اللوب دي كانت اول خطوه هنا ايه؟ بحسب الايه؟ الجايدز بتاعت اللي اسمها ايه؟ البارشالات. يبقى اول خطوه في اللوب دي هحسب الايه؟ البارشالات. يبقى اول خطوه ان انا هحسب الشوط اهيت. هقول له كده زي ما قلت من شويه، هقول له سم 0 بيساوي كذا وسم 1 بيساوي كذا، وهيحسب قيمه الايه؟ الام، وهتقول له فور الاي بتبدا من الواحد لغايه الام. احسب لي يا معلم اول بارشل واحسب لي تاني بارشل. خلاص دي خدناها من شويه. تمام؟ الكلام ده داخل ايه يا جماعه؟ الكلام ده داخل فين دلوقتي؟ داخل وايل. يعني تخيل الكلام ده شغال على طول. كل لفه هيعمل ايه؟ الفول لوب ده. تمام. باشمهندس هي الام محطوطه جوه الواي اللي هو انت عاوز تخليها بره الواي؟ خليها بره الواي يا عم، مش تفرق. ايوه هيشغلها كتير. لا مش هو بيعد بس عدد المخازن يعني. ديت ايه المشكله؟ الكود ده هو المشكله على فكره. هنعرف ان شاء الله في السيكشن اللي جاي بقى بمشيئه الله انه الكود ده بيبقى فاشل لو كانت قيمه الام دي كبيره جدا. فاهم قصدي ولا لا؟ تخيل لو كانت الام دي مثلا 10 مليون، في كل لفه هيحسب دي كام مره؟ 10 مليون. تخيل المنظر هيبقى عامل ازاي؟ ففي طريقه ثانيه اسرع من كده. هعرف السيكشن الجاي ان شاء الله. طب الاسبوع الجاي امتحان اعمال السنه صح؟ تمام؟ ايه؟ ده مفيش ايه؟ سيكشن الاسبوع الجاي؟ عايز سيكشن؟ مش مهندس عايز سيكشن يا جماعه، مين موافق على السيكشن؟ ولا الاسبوع ده الاسبوع الجاي اجازه برضه؟ الاسبوعين الجايين مش هيبقى في سكتش. لا انا بحب الاسبوع البلد، ده لازم الاسبوع بالحماس بتاع دوت. بحب كده ان انا استقبل الطلبه خارجين من امتحان كده نديهم. المهم هنحسب الكلام ده الصم 0 والصم ايه؟ والصم 1. هو اللي بيسجل. خلاص؟ هحسب ايه؟ يبقى شيل ايه؟ الثانيه. هستعملهم في ايه دول بقى اللي هي البارشالات ديت؟ هستعملهم في ايه؟ عشان انا اجيب السي. ان انا احدد قيمه الايه؟ السيتا بناء على المعادلتين دول. هقول له كده يا معلم ان انت بعد ما تجيب الفول لود دهيت هتقول له السيتا 0 نيو بتساوي السيتا 0 القديمه اللي هي فاكرينها اللي هي قبل الفور كده بيساوي السيتا 0 القديمه ناقص الالفا في السم 0. هي الالفا دي موجوده فين؟ فوق خالص في اول برنامج. والسيتا 1 نيو بيساوي السيتا 1 ناقص الالفا في السم ايه؟ في السم 1. يبقى انا كده ايه؟ حسبت السيتا الجديده الزيرو الجديده وسيتا 1 الايه؟ الجديده. هو المشكله يا باشمهندس دلوقتي هل دوت نهايه المطاف؟ عارف ازاي نهايه المطاف ولا لا؟ اشيك يا معلم بقى. الخطوه اللي بعد كده ان هو انا هحسب الفرق. هحسب الفرق ما بين السيتا الجديده والسيتا الايه؟ القديمه. ولاحظ حاجه ان انا استعملت امر اسمه ايه؟ ايه الابسوليوت ده؟ يعني موجب او سالب. سواء موجب او سالب مش فارق. انا مش عاوز يعني اللي شوف حساب مش في حاجه. انا عاوز الفرق المطلق خلاص. تمام؟ لو كان الديفرنس ده يا جماعه يعني بعد ما انا احسب الديفرنس ده هقول له لو كان الديفرنس ده اقل من او يساوي الايه؟ ايه المينيمم فاليو ده؟ اللي هو اقل فرق انا عايزه اللي انا كنت حاطه اول برنامج خاص فوق اللي هو كان 6 في 10 سالب 6. تمام؟ ثواني بس. هو انت ليه خدت الديفرنس على السيتا 0؟ انا اساسا قايل لك في البرنامج بتاعك او المساله ان انا عاوز الديفرنس على ايه؟ على السيتا 0. ما تسكت فين ليه بس؟
بيساوي المينيمم فاليو بريك معناه ايه؟ اطلع بره الايه؟ اللوب اللي هو بتاع الايه؟ الهوايل ده. طب لو كان الديفرنس لسه كبير هتعمل ايه؟ الحركه دي معناها ايه؟ سوي لي الستة القديمة بالستة. هقول له كده معناها الحركه دي معناها ان هو خلي لي السيتا الجديده خليها لي ايه؟ قديمه. تمام؟ والسيتا الجديده اللي خليها لي قديمه بحيث اللفه الجايه هستعملهم فين؟ في حساب الجايد اللي انا هعوض بيهم هنا عشان احسب بيهم السيتا الجديده. اي سؤال؟ تخيل الكلام دوت بيتعمل كتير جدا. طبعا الكمبيوتر يا جماعه كل ما كان بطيء كل ما تلاقي الكمبيوتر بياخد فتره ايه؟ كبيره. تمام؟ طبعا بعد ما انت خلاص خلصت كل الايه؟ كل الهوايل دوت، كل الهوايل اللي هو هنا هتقول له بقى اعرض لي قيمه الايه؟ السيتا 0 وقيمه السيتا 1. ماشي دي سيتا 1 غلطه موبايل. ايوه هو لو كانت النقط فيها خلل كبير، خلل كبير معناه ايه؟ نقطة هنا، نقطة هنا، نقطة هنا، هتلاقي الفرق بينهم يكبر. بس اساسا الالجوريزم اسمه ايه؟ جريدينت ديسنت الجوريزم، يعني 90% من الحالات لازم ايه؟ يحاول يوصل لحاجة. بس خلي بالك لو كانت النقط بعيدة عن بعض هتلاقيه لا يمكن حد يوصل للفرق اللي انت عايزه. فاهم قصدي؟ يعني انت هنا هنا عاوز اللي هي كنت ديفرنس منها بكام؟ انا عايز هنا كام؟ 13 أساليب 6. تمام؟ لو كانت النقط بعيده جدا وهنا نقطه هنا هنا وهنا لا يمكن توصل للقيمه دي ابدا. فاهم قصدي؟ لازم الايرور هيطلع كبير. ايه؟ هو لازم الايرور هيطلع كبير. بالظبط لازم الايرور هيطلع كبير. فهمت قصدي؟ بس هو اساسا الالجوريزم ده لازم يحاول يوصل لاقل قيمه على قد ما يقدر يعني. ايش يا شباب؟ طبعا لو انت جيت بعد ما تنفذ البرنامج دوت هيقول لك قيمه السيتا 0 بيساوي كذا وقيمه السيتا 1 بتساوي ايه؟ كذا. تمام؟ ايه سيتا 0 سيتا 1 دي يا باشمهندس؟ دي ليه معادله ايه؟ الاتش اوف اكس. اكيد المطلوب الثالث ايه بقى؟ هقارن بين المعادله ديت والمعادله اللي انا جبتها من الفيتنج. خلي بالك كده هيقول لك كده ان الاتش اوف اكس اهي بتساوي الكلام دوت بالمنظر ده. خلي بالك بيقول لك هنا ان البرنامج خلي بالك بياخد فتره ايه؟ فتره كبيره وخاصه عند تنفيذه على الاجهزه القديمه. تمام؟ فانا هعمل ايه بعد كده بقى؟ المطلوب الثالث ان انا هرسم معادله الواي. ايه معادله الواي ديت؟ ايه دي يا شباب؟ دي بتاعت الفيتنج. انا كنت ايه؟ نقلتها على ورقه وقلم كده وكتبتها هنا. وهرسم معادله الاتش. معادله الاتش ديت اللي هي قيمه السيتا اللي انا جبتها سيتا 0 وسيتا ايه؟ وسيتا 1. تمام؟ وهرسمهم على رسمه واحده. فانت هتستعمل اكس داتا وواي داتا كده واكس داتا وواي داتا والاتش. هترسمهم على رسمه واحده كده يا معلم. كلهم الداتا دول اللي هي السامبلز بالواي والاتش. لاحظ حاجه. انا هنا عامل امر اسمه ايه؟ ايه ده؟ خلي بالك ان اي رسمه لما يبقى عندك رسمه بيانيه فيها حاجات كتير لازم اعمل حاجه اسمها مفتاح الرسمه. مفتاح الايه؟ الرسمه بحيث يعرف اللي هو المهندس او الشخص اللي هو بيقرا الكيرف ايه ده وايه ده وايه ده. فانت لو انت هنا عملت امر الليجند ده وكتبت فيه الثلاث كلمات دول وعملت رن هتلاقينا بيعمل لك كده مربع كده هيقول لك ان النجوم دي الايه؟ دي الداتا بتاعتك. والخط الاخضر ده اللي هو الاف واكس والخط اللي هو الاحمر ده الايه؟ اتش اوف اكس. لاحظنا حاجه؟ شايفين في خط ولا شايفينهم؟ ادي خط وادي خط الثاني كلهم خطين مرابين جدا من بعض. مرابين جدا ايه؟ من بعض. معناه ان هو الالجوريزم ماله 100 100. تمام؟ طب لو انت عشان تخليهم لازقين في بعض قوي اعمل ايه؟ عشان اخليهم لازقين في بعض قوي اعمل ايه؟ الديفرنس لا قليله قوي. قليله جدا. يعني بدل ما 10 أساليب 6 اخليها مثلا 10 أساليب 12. بس طبعا كده هياخد ايه؟ فتره ايه؟ كبيره جدا. اي سؤال؟ بس